الزمالك مصمم على الصداره، الزمالك مصمم ان هو يكمل الحلم، الزمالك مصمم ان هو يستمر في تحقيق المعجزه. يا عم معجزه، يا عم اعجاز. ليه مش عايز تصدق ان اللي الزمالك بيعمله السنه دي هو حاجه كده زي ما بيقولوا بطل من الروايات، بطل بيحقق حاجه صعبه الحدوث. كل الناس في بدايه السيزون قالوا ان الزمالك ما يقدرش، كل الناس في بدايه السيزون قالوا ان الزمالك ما عندوش السكواد، ما عندوش الامكانيات، ما عندوش الاداره، ما عندوش الفلوس. بس هم نسيوا حاجه مهمه، الزمالك عنده جمهوره، الزمالك عنده جمهور يحرك الصخر، الزمالك عنده جمهور يقدر يحقق المستحيل، وهو ده اللي حاصل. شكرا للاعيبه الزمالك، شكرا للاعيبه الزمالك المجهود اللي بتعملوه، وشكرا ان انتوا بتلعبوا في الظروف دي، وشكرا ان انتوا مستمرين معانا في تحقيق الحلم دوت. شكرا كابتن معتمد جمال ان انت صحيت فينا حلم، شكرا كابتن معتمد جمال ان انت خلتنا نآمن بحظوظنا السنه دي، خلتنا ان احنا النهارده، واحنا يعني قبل الماتش دوت كنت بقول ان ده ماتش الموسم، ان انا بكسب ماتش الموسم. هتقول لي يعني الموسم خلص، هقول لك لا، بس صدقني انا حطيت رجل ونص في دوري ابطال افريقيا. مش هو ده اللي كان التارجت بتاعنا يا جماعه؟ مش هو ده اللي كان احنا عايزينه؟ وقلنا اهم حاجه نلعب دوري ابطال افريقيا. ادينا متصدرين الدوري، ادينا بنفرق 5 نقط عن بيراميدز وعن الاهلي. انا عندي كده الماتش اللي جاي بيراميدز يلعب الاهلي، اي نتيجه انا مستفيد، افضل نتيجه التعادل، ولكن اي نتيجه انا مستفيد. الاهلي كسب انا مستفيد، انا لعبت دوري ابطال افريقيا. بيراميدز كسب انا خلاص خدت الدوري. بس اكسب انبي طبعا، ماتش انبي قبل ماتش بيراميدز والاهلي، اكسب ماتش انبي، ماتش الطار. الماتش دوت مهم، انا عايز اكسب انبي اداء ونتيجه. المدير الفني يوريتيتش بتاع بيراميدز، الف شكر يا باشا، والف الف شكر على التحيه الجميله دي، الف شكر على اختيارك لاسلوب اللعب ده، الف شكر ان انت مش عارف امكانيات لعيبتك. ما انا مش عارف، انا طول عمري بطلع بقول المدرب ده مدرب كويس، بس النهارده شكرا على الطريقه اللي انت اخترت تلعب بيها، شكرا على الطريقه اللي انت اخترت ان انت تنفذ الميديان بلوك، وان انت متحفظ، وان انت عايز تلعب تحت الكوره، ويا دوبك بدات تفتكر حتى تغييراتك، شكرا ليها. حتى ان انت ما بداتش تلعب لعبك غير في نهايه الشوط الثاني، شكرا يا عم الحاج، والف واجب وتحيه. هتقول لي يعني انت بتقلل من اللي عمله الزمالك؟ هقول لك لا، بس فريق بيراميدز بالسكواد اللي عنده وبالامكانيات اللي عنده كلعيبه وعناصر ما ينفعش يختار الاسلوب اللي هو لعب بيه قدامنا. طيب انت هتيجي تقول لي الكلام اللي انت بتقوله، انا معود الناس اللي بتتابعني على الصراحه. هقولها، انا مش بتاع اللي هو ايه، نقعد نزيد ونطبل ونلمع وايه، لا، هطلع اقول اللي انا شايفه في الكوره. هطلع اقول النهارده يوريتيتش بيسلم كابتن معتمد جمال مفتاح الماتش، بيقول له اتفضل، بس كابتن معتمد جمال خد المفتاح وللاسف اخروا شويه معاه، وللاسف ان احنا ما استغلناش ده بدري، وللاسف ما استغلناش ده بدري. كنا ممكن نخلص على الماتش من الشوط الاول، في اول 12 دقيقه واول ربع ساعه قبل التغييره بتاعت اسامه جلال. انا الزمالك كنت بروح كتير، هتقول لي ما ضيعتش فرص كتير، هقول لك الملعب كان فيه عندك تقدر، بس ما استغلناش الكلام ده لمشاكل في التشكيل هنتكلم فيها. وعايز اقول لاخواتي الزملكاويه، يا جماعه كلنا زملكاويه، يا جماعه كلنا بنحب الزمالك، كلنا عايزين ان الزمالك يبقى بطل الدوري وبطل الكونفدراليه ويبقى في احسن حته. هل انت هتشكك في زملكاويتي لما انا اطلع اتكلم او انتقد حاجه انت تشكك في زملكاويتي؟ طب انا كسبان وحقي ان انا اطلع وافرح وازيط واعمل فيديوهات على الترندات واعمل كل حاجه حلوه وجميله، بس ابقى بضر الزمالك لو غمضت عيني على المشاكل. هفضل ده اسلوبي يا جماعه، الناس اللي متابعاني عارفه ان ده اسلوبي ودي طريقتي. انا هفضل مكمل في نفس اسلوبي، لما اشوف حاجه غلط هقول يا جماعه الحقوا دي حاجه غلط، لما ابقى عايز انتقد حاجه
والكلام مكرر، كلامي مكرر، النقد وانت بتكسب هو دوت الطريق الصح والاصلاح. عمر ما يكون النقد هدم. النقد لما انت بتبقى بتحب حاجه وعايز تشوفها احلى، عايز تشوف الزمالك بيلعب كوره افضل. انت النهارده كزملكاوي الف مبروك، بس مبسوط من الاداء، مبسوط من ان انت الماتش كان هيهرب وتروح لنتيجه تعادل اللي هي بالمناسبه كانت اسوأ نتيجه. الحمد لله انت كسبت وبتحافظ على الموسم، مبروك. بس هطلع واقول في المشاكل اللي عندي، هطلع واقول ان محمد اسماعيل اثبت فشله مره واثنين وثلاثه في نص الملعب. ليه الفلسفه؟ ليه الفلسفه والفسلكه؟ ما انا عندي محمد السيد وعندي احمد ربيع. محمد السيد انت فاقد الثقه فيه وبقالك فتره حاطه في الثلاجه. ماله احمد ربيع؟ ماله احمد ربيع؟ طب ما انت اكتشفت التغييره دي. طب انا اقول لك على حاجه، مشكله التغييره دي عارف في ايه؟ لما مثلا حسام عبد المجيد اتخبط خبطه جامده، انا بقيت حاطط ايدي على قلبي، مين السيرد باك اللي هينزل؟ ما انت حرقت محمد اسماعيل والونش. انت لعبت محمود حمدي الونش، ولعبت حسام عبد المجيد، ولعبت محمد اسماعيل في مكان مش في مكانه، فظهر بمستوى سيء. فاصبح ان انت لو حصل عندك اي مشكله اثناء الماتش مش هتلاقي حد يغير، مفيش سيرد باك تاني. غلطه نحطها كده ونسمعها وبس ما نكررهاش. حلو النقد الجميل ده. كابتن عمر جابر، خلينا نروح لكابتن عمر جابر. مبروك يا كابتن، انت الكابتن والروح والجرينتا والقلب والاخلاق وكل حاجه. ايه ماكينه التاكلينج اللي انت عاملها دي النهارده؟ ما شاء الله عامل 15 تاكلينج في الدقيقه، كل حاجه تاكلينج، بيبيع نفسه، بيطلع نفسه بره الكوره. هتقول لي انت بتنتقد عمر جابر، انت ما بتحبوش. ارجعوا كده يا جدعان تحت كده اهوت، يعني في صفحاتي في الفيديوهات ماتش الاهلي والزمالك الدور الاولاني وانا بشيد بعمر جابر وانا بقول ان هو نجم الماتش. انا عمري ما حبيت حد ولا عمري كرهت حد، انا بحب الزمالك. هو بالنسبه لي الحاجه الوحيده اللي بشجعها، ولا بشجع لعيبه ولا بشجع اسامي، ولا هطبل للعيبه ولا هطبل لاسامي. هشجع الزمالك وهقول رايي زي ما كده ايه، يعني انا اتعودت ان انا كده. يا عم عاجبك رايي حلو، مش عاجبك رايي ناقشني، لكن ما تحصرش فكره ان انا كده ما بقاش زملكاوي. الناس اللي متابعاني عارفه ان قد ايه زملكاوي، قد ايه انا بعشق الزمالك، بس في نفس الوقت ما اقدرش اغمي عيني عن المشاكل. ما اقدرش اغمي عيني واقول ان انا يعني مش شايف المشاكل. عندي مشاكل، حلها يا كابتن معتمد، وحلها بسيط. رجع محمد ابراهيم في مكانه. نص الملعب بيتاخد منك عشان انت ما عندكش الادوار الدفاعيه الصحيحه. طالبنا باحمد ربيع جنب محمد شحاته. شفت كابتن محمد شحاته لما لعب مركز 6؟ بمنتهى البساطه الكره مش محتاجه. شيكو بنزا، انا عايز اتكلم على شيكو بنزا وعايز اقول يعني ما هو سر الطفره التي تاتي لشيكو بنزا في ماتشات بيراميدز؟ يعني احنا مثلا تستحق الدراسه حقيقي. الطفره اللي بتيجي لشيكو بنزا اثناء ماتشات بيراميدز دي تستحق الدراسه. شيكو بنزا النهارده بيعمل جون، هو بيجيب جون على فكره مش اوفسايد. الناس اللي بس عشان خاطر تقول لك التحكيم ومش التحكيم، الكوره بتاعت شيكو بنزا الجون الثاني مش اوفسايد، الاوفسايد بايده. واعتقد ان القانون باين وواضح وصريح ان حضرتك لو الايد مش هتجيب جون بايدك فالكوره دي ما فيهاش اوفسايد، والشك لمصلحه المهاجم، وفي فار، واحنا عارفين اللي مين اللي قاعد على الفار. كابتن احمد الشناوي ولا كابتن الشناوي ابن الكابتن الشناوي المحلل الكبير. يلا نكمل. يلا مش عايزين نخبط في الناس، ومش عايزين نقول كلام مرسل. اذا النهارده الحكم ضد الزمالك بطول الخط، هتقول لي في كرة فيها شك ضربة جزاء، هقول لك ليا جون، هقول لك في طرد على احمد سامي، هقول لك ان عبد الله السعيد الكرة بتاعت الفاول اللي على حدود ال 18 وانذار لمهند لاشين، الكرة اللي اتحسبت اوفسايد دي الناس تكتب لي شايفينها اوفسايد؟ انتوا شايفين الجون بتاع شيكو بنزا اوفسايد؟ اوفسايد بايه؟ اوفسايد بايه؟ خوان بزيرة هو الحل، وهو الموهبة، وهو الحلم، وهو اللعيب،
وهو اللي عامل لي طعم، وهو الزمالك، وهو كرة الزمالك. خوان بزيرة متشكرين يا باشا، متشكرين يا باشا على اللي انت بتعمله. فاكرين في اول الموسم برضه هتراجعوا الفيديوهات هتلاقوني بتكلم ان خوان بزيرة والناس اتريقت عليه وفاموس واللي بيعيط وعيوطه. شفتوا الروح؟ شايفين اللعيب؟ شايفين اللعيب لما الكرة بتروح له هو اللي بيعمل لك الفرق؟ شايفين لعيب الكوره اللي حاسس بالجمهور؟ اللي انا كنت الكلمه دي بقولها والحمد لله التاريخ ما بيتزيفش، الحمد لله كله متسجل وموجود والناس تراجع. خوان بزيرة حقيقي حقيقي انت هديه من عند ربنا. الكلمه دي انا قلتها وبقولها تاني، انت هديه من عند ربنا. كان عندي جعان بدلته باخوان، خليها على الله. تقييم لعيبه الزمالك لماتش بيراميدز، الفقره اللي هتجيب لنا مشاكل وهيبقى فيها مشاكل كتير. المهدي سليمان نجح في كل الاختبارات اللي جات له 8 من 10. نروح بعد كده لكابتن احمد فتوح. كابتن احمد فتوح انت لعيب قوي، انت لعبت ايه؟ انت حبيبي وصاحبي وكفاءه. 7 من 10. الونش بيرجع بعد فتره، بس هو الونش، هو الراجل، هو الونش. ممتاز يا ونش، هنديك النهارده 8 من 10. حسام عبد المجيد لو ينفع كنت اقف كنت وقفت وسقفت وضربت تعظيم سلام لاحسن مدافع داخل افريقيا، واللي مش عاجبه يروح. حسام عبد المجيد 10 من 10 ومان اوف ذا ماتش. نجدد بقى. كابتن عمر جابر الناشئ، كميه التاكلينج دي لما كنا بنلعب كوره، انا كنت بلعب مدافع على فكره، كان يقول لك اوعى تعمل التاكلينج الا في حاله واحده، ان الكوره ما تتجابش غير بتاكلينج. انت بتخسر كل حاجه، انت بتطلع بره اللعبه، انت بتبيع نفسك. وشفتها في الكوره بتاعت ناصر ماهر اللي رجع عبد الله السعيد وخد انذار عشان يغطي مشكلتك، ولو عبد الله السعيد ما كانش رجع الرجعه دي وفتح السبرنت دوت وعمل الفاول ده كان جون. والشوط الاولاني تاكلينج في تاكلينج في تاكلينج. يا جدع ما بتطلعش الكوره صح. هنتقد اللي انا شايفه غلط. 4 من 10 وانا كده كرمك. كابتن محمد شحاته بان دوره وبان قيمته في مركز 6. مركزه مش مركزه الاساسي، بس اللي هو الوحيد اللي بيقدر يلعبها لي دلوقتي. فهندي محمد شحاته 8 من 10 واستمر يا شحاته. كابتن محمد اسماعيل انت اتظلمت في البوزيشن اللي لعبت فيه النهارده. كابتن محمد اسماعيل انت مش نص ملعب. انا مش هلومك انت طبعا، في كوتش محمد اسماعيل مش نص ملعب، هديله 2 من 10 ويا ريت ما اشوفوش في نص الملعب تاني. عبد الله السعيد الناس كلها عارفه انا بحب عبد الله السعيد قد ايه، بس النهارده من اقل ماتشاته ومش هتكلم كتير في الموضوع ده. 5 من 10. بزيرة برازيلي واسمر وبرقصه سامبا، يا اخي تسلم البرازيل واللي منها. 9.5 من 10. عدي الدباغ مش مكانه وكتر خير الدنيا. 7 من 10. ناصر منسي، ارجع ناصر يا منسي عشان محتاجينك، في ماتشات مهمه شغاله دلوقتي ومحتاجينك، احنا محتاجينك. ناصر منسي 5 من 10. العب مع زمايلك لو سمحت، العب مع زمايلك. الكرة في ال 18 مش كل كرة بتتشاط على الجون بدماغك، يعني مش كل كرة هتروح في الجون من الحتت اللي بتبقى فيها. في حاجات اسمها ممكن اعمل اسيست، انت كنت مميز قوي في الحاجات دي. فبالراحه كده انا بتكلم مع ناصر منسي الاسطوره، احسن فيرود في مصر. اعمل اللي انت بتعرف تعمله، ما تحاولش تعمل حاجه عشان تبين حاجه لحد انت احسن من اي حد، بس اعمل اللي انت بتعرف تعمله. ناصر منسي النهارده هديله 5 من 10. محمد السيد يا جماعه والله يعني عشان انا شهادتي فيه مجروحه بقولها مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وعشره. محمد السيد انا بحبه جدا، لعيب كوره عنده حاجات كتير وعنده حاجات ممكن يقدمها كتير قوي للفرقه. يعني محمد السيد من الناس اللي بجد عنده مهاره وعنده مخزون جواه، لعيب بس محتاج يظبط اللياقه شويه. محمد السيد هديك 6 من 10 ولا نديله 7 على الاسيست بتاع الجون الثاني اللي اتلغى، اللي هي السنده واللعبه ناصر منسي في المساحه. 7 من 10. شيكو بنزا يا ابني حكايتك مع بيراميدز، ايه حكايتك مع بيراميدز انت؟ بس ايه اللي حاصل مع بيراميدز؟ بس الطفرات والحاجات الحلوه دي، اسيست وجول المفروض جون بس الحكم شاف ان اوفسايد بايده وحاجه غريبه كده. 9.5 من 10. شريف وربيع لا تقييم.
رجل الماتش من وجهة نظري هو حسام عبد المجيد. شفنا التقييمات، قولوا لي رايكم بقى في الكومنتات عشان نروح للكومنتات ونقرا ونرد على الناس.